احمد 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 احمد. شنو شبيك احمد؟ احمد جاي قاعد من النوم، شنو شبيك؟ لا الحقني. شنو الحقك؟ شنو صاير؟ تعال، تريد قبلة الحياة؟ لا. تعال تعال. ما اريد. لا شنو شبيك؟ تسوي شبيك؟ البزازين. شنو البزازين شبيهم؟ بس لا كلهم دجاجة. اللي جاي قتلني. شنو؟ يعني انت جاي خايف، هذا كل هذا رعبتني من البزازين خايف؟ اي. اي شبيك ليش ما عضيتن؟ عضني شردن. يا اخي سوي لها هيك تشرد. يما. البزون ها مال قبل، يا اخي سوي لها هيك تصير من هنا وانت تطلع من هناك. مو انا cute مو. شنو cute حبيبي انت؟ والله مو صوجك، صوج ابوي اللي خلفك، والله لو مخلفني وموقف معه موسمين ولعب بغير نادي هواي احسن. لا وين هالدوري اسباني؟ انا وين رحت؟ اقول لك ذاك اليوم كلاب شردنك. انا مشردن شنو؟ كلاب شردنك ذاك اليوم. اي صح، بس ما يخالف، الكلاب X large مو بزونه medium. وبعدين تعال، الكلب يصير اخو الذيب. هاي شلون؟ وايد والله كانوا اخوان، بس تعال افترقوا. هاي ليش؟ على مود الورث، ما ادري شنو ورث ما شنو، وافترقوا. وبعدين انت شنو جاي تحكي هاي؟ انا اريد زلم هنا، زلم يحجون وياي، زلم.